Assalamu alaikum. دائما في إطار لي ريجيم douaniers. اليوم غادي نشوفو إن شاء الله لي ريجيم économiques douaniers. اليوم لي ريد. هاد لي ريجيم économiques douaniers couvrent 4 fonctions principales. هاد لي fonctions هما le stockage, la transformation, l'utilisation et la circulation. Alors, les régimes permettent l'entrepesage des marchandises sous douane, la transformation de matières premières et de mes produits dont les produits compensateurs sont destinés à l'exportation. Ça veut dire عندنا ثوب. هذا exemple. عندنا ثوب. C'est une matière première. C'est une matière première اللي غادي تدخل للمغرب وغادي يتخدم، ما غيبقاش الثوب غادي يرجع، لأن الثوب عنده نومونكلاتور وغادي يرجع article. Vêtements, ça veut dire produit fini، غادي يتخيط، غادي يرجع إما شوميز ولا سراول ولا فيست ولا جيب ولا فيتمون، مهم فيتمون. alors غادي يخرج نومونكلاتور هي أخرى، غادي يتبدل له النومونكلاتور. ça veut dire il a une transformation totale. هاد لا ماتيير بروميير رجعت عندها لا ترانسفورماسيون توتال. عندنا باغ اكزومبل عاوتاني لي بلون فريزيي ولا لي بلون دو فرومبواز ولا باغ اكزومبل سومونس طوماط ولا شي حاجه، جبناهم غرسناهم في الارض، عطاونا ان اوتر برودوي. لي بلون كيدخلو بنومونكلاتور ولا سومونس كيدخل بنومونكلاتور، ملي كيخرج برودوي فيني compensateur, produit compensateur qui revient avec une autre nomenclature. Ça veut dire دخلنا بلانطا تخرجوا فريسة، دخلنا سوموس خرجت طوماط، كيبقى لنا دومي برودوي. بحال نعطيو ان اكزومبل، هو الثوب مثلا دخل ديجا كوبي، ديجا مفصل، دخل قمايج على شكل شوميز، مفصل كوبي شوميز، جا هنايا غير تخيط، عملوا له الصدايف ديالو ورجعوه. صافي دير الى سوبي ان كومبليمون دو مان دوفر، ولكن دائما في اطار اكتيف. ان كومبليمون دو مان دوفر هذا حتى هو كان دومي برودوي رجع برودوي كومبونساتور. عندنا ليكسبورطاسيون دي مارشانديز بور ريباراسيون اللي كنا كنسميوها تي بي او. قبل كنا كنسميوها تي بي او. ça veut dire كنعملو l'export pour le travail de perfectionnement à l'étranger ou un complément d'ouvraison. ça veut dire un complément de main d'œuvre. نيت عندنا ماكينه غادي نمشيو، اولا مثلا ان برودوي صنعناه هنايا كملنا، باقي لنا غير واحد شويه مثلا غادي نصيفطوه يتكمل يتفينا في يعملوا له فينيساج ولا فينيسيون في اليترونجي وغنردوه. ولا مثلا ليوتيليزاسيون، عندنا ماكينه عندنا هنايا كاين غادي نحتاجوها على برا يخدموا بها، غيدخلوهم غادي تمشي يخدموا بها وغادي ترجع، ولا غادي تدخل لا زون فرونش يخدموا بها وغادي ترجع. ولا عندنا باغ اكزومبل اكسبوزيسيون بحال باغ اكزومبل عندنا نصيفطو، نقدرو نصيفطو مثلا ارتيزانا ولا غادي تتعرض في شي معرض، ولا مثلا عندنا دي برودوي اللي هما بيغمون ماروكان اللي غادي يخرجوا من شي اكسبوزيسيون بحال زيت اركان ولا شي حاجه غادي. الوغ في هاد الحاله هادي كتخرج الى تباعت تما، كتقدر تتباع وكنعملوا لا ريجيم اللي كيتبعها باغ اكزومبل بحال ريجيم اللي كي ريغولاريزاسيون ديكسبورطاسيون تومبورير، ولا الا
حاجات كنعملوا لا réimportation suite d'exportation temporaire. ولا باغ اكزومبل اليوم دي شيفو كيخرجوا من المغرب بوغ شي تظاهره رياضيه ولا مثلا جو سي با يقدروا يكونوا هذاك شي حوايج اخرين من غير هذا. المهم اللي يمكن نخرجوهم ونرجعوهم ولا هذا. بون كيبقى لنا l'utilisation sur le terrain, sur le territoire national de matériel provenant de l'étranger pour la production des biens destinés à l'exportation. Destinés à l'exportation. Par exemple, on a des engins غادي يجيو غادي نخدموا بهم. par exemple كاين فلاحه كبارين كيعملوا ليكسبورطاسيون دي برودوي اغريكول. الوغ محتاجين تراكتور اغريكول غادي يجيبوه غادي يحرثوا به غادي يردوه مثلا، ولا في الاخر غادي يحتاجوا مواسونوز باتوز غادي يقدروا يحتاجوها. غادي يقدروا يحتاجوا باغ اكزومبل مثلا ديك الماتريال اللي كيدخلوا يخدموا به ولا على ريشيرش دي هيدروكاربور، ولا مثلا بحال واحد الوقت دخلوا هنايا دي بيس حافلات خدموا بهم وعاود كيرجعوهم. شنو كيبقى لنا؟ خصنا نعرفوا هذاك الماتريال اللي كيدخل شنو هو الهدف منه. واش بور بحال اللي كتقول ديفينيسيون بور لا برودكسيون دي بيان ديستيني على ليكسبورطاسيون. هنا كيتعفى من لا رودوفونس هذا لا رودوفونس تريمستريال، ولا كيكون ما يمكنش يتعفى من رودوفونس تريمستريال. يعني هذا كيدخل في 301 ولا في 302 ريجيم 301 ولا 302. alors il doit être soumis au paiement des droits de redevance trimestrielle 10% من لا فالور تاكسابل. هنايا بحال اللي قلنا كنشوفوا لا سيتياسيون دو لونتربريز اللي غتجيبو، واش هي اكسبورتاتريس ولا مثلا كنشوفوا لا سي بي سي ديالها كونت برودوي شارج، واش كتعمل اكثر من 75% من ديك يعني ديستيني على ليكسبورطاسيون، ديك لو برودوي ديستيني على ليكسبورطاسيون. الوغ في هذه الحاله هذه الديوانه اولا لادمينستراسيون كتسمح لهم باش يدخلوا ديك الماتريال يخدموا به بلا ما يخلصوا الرودوفونس تريمستريال. اللي هنا دي كونديسيون، ولكن ما كيمنعش على ان لا ديكلاراسيون كتبقى دائما خاضعه للشروط المعمول بها في لي ريجيم ايكونوميك. اولا مثلا عندنا لي زومبالاج كيدخلوا اما فيد ولا لومبالاج بلان، سا ديبون 311 ولا 312 بور لومبالاج دي برودوي اغريكول اللي كيخرجوا على ليكسبورطاسيون. اذا بقى لنا فونكسيون الاخرانيه اللي هي فونكسيون 4 هي لو ترانزيت des marchandises d'un bureau douanier à un autre ou d'un entrepôt à un autre اللي هو لا كياكوسيون كوا كو سوا على لامبور ولا ليكسبور، يعني ريجيم 85 ولا ريجيم 86. لا كياكوسيون هذا داخل في اطار لا سيركولاسيون. قلنا نشوفوا هاد لي ريجيم ايكونوميك اون دوان comprennent les régimes suspensifs. وشنو هما هاد لي ريجيم سسبونسيف؟ لي ريجيم سسبونسيف هما l'entrepôt de douane, entrepôt industriel franc, admission temporaire pour perfectionnement actif, admission temporaire, exportation temporaire pour perfectionnement passif, exportation temporaire ou transit يعني لا كياكوسيون لامبور و ليكسبور و ترانسفورماسيون سو دوان. هادو لي ريجيم سسبونسيف. الوغ لو bénéfice des régimes suspensifs n'est autorisé que lorsqu'il est possible d'identifier les marchandises lors de la réimportation ou là de la réexportation ou là في الوقت de la mise à la consommation soit à l'état soit en l'état soit
برودوي كومبونساتور. سا فيدير هاد لي ريجيم سسبونسيف ما كيتاوتوريزاو حتى كنكونوا متاكدين على ان نقدروا ايدونتيفيو ديك السلعه اللي دخلت ماتيير بروميير او لا ما دخلت ماتريال او لا كوا سوسوا دخلت الامبور اللي غادي تخرج غادي نعرفوها هي اللي رجعت بحالها او لا مثلا اللي السلعه مثلا اللي خرجت الاكسبورت طومبورير ملي غترجع هي اللي غترجع. نشوفوا لي ريفيرونس ديالها ولا مثلا ملي غيكون تيسو دخل اف تي اس راه غادي يكون خارج بلي شوميز اف تي اس. خصنا نعملوا لهم ديكلاراسيون ديك باش في لا ديشارج ديشارجينا ديك التاود اف تي اس راه غادي نخرجوا برودوي فيني اف تي اس. دخل اف تي ا غيخرج اف تي ا. دخل كوطون غيخرج كوطون. دخلوا لي بلون فريزي غادي نخرجوا لا فريز ما يمكنش نخرجوا في حتى شي حاجه اخرى. دخلت سومونس دو طوماط غادي نخرجوا لا لي طوماط ما يمكنش نخرج يعني خرج هادو. عرف كنعرفوا في الديشارج كنعرفوا باللي سا كونسيرن لا ماتيير بروميير شنو وقع فيها الترانسفورماسيون. مثلا لومبالاج دخل لي كيس اون بوا راه غادي خصو يخرج لي كيس اون بوا في ليكسبورطاسيون. دخلوا لي كيس اون بلاستيك راه غادي خصهم يخرجوا لي كيس اون بلاستيك اي انسي دو سويت. هذا هو المعنى باش يكونوا اوتوريزي الا باش يكون لي ريجيم سسبونسيف. هذا بقالنا هاد لي ريجيم ايكونوميك عندهم دي زيفي. هاد لي زيفي سي ريجيم ايكونوميك بين لي زيفي اللي عندهم ils font bénéficier l'entreprise d'importants avantages. من بين هاد les avantages la suspension des droits et taxes dont sont passibles les marchandises. Ça veut dire هاد les marchandises من المفروض انهم خصهم يخلصوا الدروا et taxes ولكن لي ريجيم ايكونوميك كيعفيوهم من لي دروا et taxes. هاد لي زوبيراسيون اللي كيتسجلوا لي ريجيم ايكونوميك ça veut dire les opérations souscrites sous régime économique en douane doivent sauf dérogation ça veut dire إلا شي حالة استثنائية doivent être couvertes par une garantie représentée soit par la consignation d'un montant fixé par l'administration auprès du receveur des douanes, soit par la caution bancaire ou la caution أخرى اللي هي dûment agréée. Ça veut dire معترف بها في الإدارة ديال الجمارك. يعني ملي كنعملو واحد لادميسيون طومبورير كيخص هاد لادميسيون طومبورير يكون خاضع لواحد الضمانه وديك الضمانه اما كونسينياسيون يعني فلوس كتنزلهم عند الريسيفور ولا كوسيون بونكير ولا كوسيون ميكست ولا كوسيون سور انغاجمون ولا كوسيون بحال كوسيون مورال تقدر تكون كوسيون سور كوسيون sur engagement des entreprises exportatrices ou les cautions اللي كيكونوا مثلا عند لي سوسيتي اللي هما سيتوي في لا زون في لي زون فرانش. قبل كانت واحد لا كوسيون حتى هي ميتويال رجعت سور انغاجمون المهم مبقاتش هذيك دون تو لي كا. هاد لي كوسيون هادو هما اللي كيكونوا الضمانه ديالها حتى كنعملوا لا غي اكسبورطاسيون باغ اكزومبل عاد كنطيح لا مان لوفي يعني سيرتيفيكات دي شارج اللي الا كانت مثلا كونسينياسيون كنعملوا الرومبورسمون ديالنا ولا الا كانت باغ اكزومبل كوسيون بونكير كنديو لا سيرتيفيكات لو سيرتيفيكات دي شارج مابقاتش لا مان لوفي كنا كنسميوها لا مان لوفي لو سيرتيفيكات دي شارج كنديوها لا بونك ولا كانت حتى هي سور انغاجمون صافي. وكاين واحد لا كوسيون اخرى ديسبونس. الوغ هاد لي كوسيون كاملين نقدروا نشوفوهم نعملوا لهم فيديو حلقه خاصه بهم لي كوسيون ولي تيب دي كوسيون كي اكزيست. الوغ هنايا كيبقى لنا لا كوسيون ديال لي زاكي ا كوسيون. لي زاكي ا كوسيون لي زاكي ا كوسيون حتى هما خاضعين نفس القضيه نفس الشروط ديال
لي ريجيم ايكونوميك داخلين في لي ريجيم ايكونوميك حتى هما لو كانوا حتى هما اما خصهم كونسينياسيون ولا كوسيون بونكير اللي يونا دي ريجيم بعدا اللي يونا دي كوسيون اللي ما كيكوفريش باغ اكزومبل كوسيون سور انغاجمون ما كتكوفريش نو كوفر با باغ اكزومبل لا كوسيون خصها كونسينياسيون ولا كوسيون بونكير المهم كاين دي ديتاي افوار ان les cautions, il y en a des types de cautions qui ne couvrent pas quelques régimes. Quelques régimes. Il y en a des types de cautions qui ne couvrent pas quelques régimes. هاد لا كوسيون قلنا كيخضع نفس الشروط اللي كيخضعوا لها لي ريجيم ايكونوميك الا ان كاين واحد بعض الاستثناءات هو ان هاد لي كوسيون parfois ils peuvent être couvertes également par des documents prévus par les conventions internationales auxquelles le Maroc adhère. Par exemple, carnet ATA ou la carnet TIR et ainsi de suite. نكتفي بهذا القدر والسلام عليكم ولا تنسون من صالح دعائكم وشكرا على المتابعة وننتظر تعليقاتكم وتوجيهاتكم وملاحظاتكم بكل صدر رحب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.